يا جماعة احنا موظفين عندكم، احنا موظفين، يعني انتوا اقوى منا. انا موظف، انت فيك تسالني، انا ما فيني اسالك، انا ما فيني اسال اي مواطن الان واقول له ليش هاي وليش، بينما انت فيك تسالني وتسالني بجد ليش هذا الموضوع ناقص، ليش هذا الموضوع الى الان ما صار، شو خطتك لحتى هذا الموضوع يصير. وبالتالي احنا هاي الثقافة، ثقافة التصفيق اتمنى ننساها، ثقافة تمييز الكراسي. انا سابقا كنت بموقف وتفاجأت انه في كرسي مميز، والله رفضت ان اجلس لحتى جابوا كرسي مشابه. يعني هاي الثقافة اتمنى انه ننساها. هذا الكلام يلي عم يحكيه كان على دور النظام مستحيل. بمنامك إذا بتشوفه بيحاسبوك عليه بالمنام. تخيلوا لوين. كل يوم التاني شي بيطلعونا جماعة الإجر، شي بيطلعونا فلول، شي بيطلعونا قسد. بدهم دولة، انفصال، مليونين شهيد، أكثر من 14 مليون متهجر من عدا اللي ماتوا على الطريق، وعنا جرحى. انفصال؟ انفصال ايش؟ جماعة قسد ولا الهجري؟ قال عم بيستعينوا بأخوتهم الزرق الإسرائيليين يعني. هلا طلع صوتكم، لعنة الله عليكم. هلا صرنا نسمع صوتكم، نسمع صوت الفلول أو جماعة قسد. جماعة قسد هلا صاروا يحبوا العلوية يلي كانوا مع النظام السوري، ويلي كان على دور النظام ما كان معبرهم. يعني شوف سبحان الله، قط ما بحب إلا خلنا. اي والله.